بتعاني من التهابات في جسمك، تعب مزمن، مفاصل بتوجعك، في 5 حاجات طبيعية من مطبخك، مضادات التهاب جبارة هتفرق معاك جدا لو استخدمتها صح. تعال أقولك عليه. 1. القرفة، رشة صغيرة على الزبادي أو الشوفان أو القهوة، بتساعد في ضبط السكر وبتهدي الالتهابات في جسمك. 2. الليمون، عصره على مية دافية الصبح أو السلطة، غني بفيتامين سي، بيقوي المناعة وبيقلل الالتهاب. 3. الشاي الأخضر، كوباية كل يوم كفاية، هتحارب الالتهابات وبتساعد في الحرق من غير ما ترفع ضغطك. 4. الطماطم المطبوخة، استخدمها في السلطة أو الطبيخ، فيها ليكوبين مضاد التهاب قوي بس لازم تكون مطبوخة مش نية. 5. الفلفل الألوان خصوصا الأحمر، كله في السلطة أو على البيض، غني فيتامين سي و A وبيساعد جسمك يهدى من جوه. كل المكونات دي موجودة في مطبخك، بس السر في إنك تستخدمها بذكاء كل يوم. ابدأ خطوة بخطوة وهتشوف الفرق بنفسك. لو عايز نظام غذائي مخصوص لحالتك الصحية أو محتار تبدأ منين، ابعت لي رسالة. وما تنساش تعمل لايك وتتابعني عشان يوصلك كل النصايح اللي فعلا هتفرق في صحتك. كان معاكم محمد أبو شنب، أخصائي تغذية علاجية ورياضية. دمتم بصحة.